وارواحي مرحبا بك ومن ديما نتحقوك عندنا خدمة معك وكان خدمة معك. استاذه هو منى صفحة تعرفتي عنها اصدار هو قاعد يقول فهميتي هو معايا قال لي فهميتي هاو في دورك فاهمين انا فهميتي هاو منى صفحة. السلام عليكم. واش عندي شوية صفحة. الو لاباس شوية. بس هذه هي راح نسقسي محمد طنطون محمد عمك ومرته تعرفها؟ لا لا بالعقل خدي فاطمة. انتم تعيطوا لها كوكو انتم، هذيك خدي الكبيرة هذيك. كاينه منها والله فكرتني فيه الموضوع هذا صح. محمود وحمد مولاته مليكة يمينه ومختار ها هذيك بنت خدي ذكرى هذه غلطت ام ياسر بنت رشيد مالكي تاعك فوالا الهادي فا حورية هذه المرة بنت خالتي قلنا قلت عليها. وانا العزوز هي هنا في نقطة دارك شريفه ربي يرحمها. ثاني قدامك كامل بلدي كفر المرد المرد داير فينا رايو ديما. يجيبها لك ربي يا مصيبة ان شاء الله. دار فينا رجل والنار طحان. الناس ما يحبوش نخدم نخدم صحتي. انا journaliste اخويا نخدم خدمتي journaliste. صحافي نكمل نمدك الباطل. لا لا تحدث اعطيني ال badge بعد ربي يسهل، هو ممنوع اصلا. لا مش ممنوع، هذا journaliste اخويا. اذا كان مواطن، انت كان مواطن عادي قاعد يصور كيما journaliste. ما قلت تصوير ممنوع حتى. لا مش هصور فيك. ما نسحقوهوش يا بولدي يا مير، ما نسحقوكش يا مير، ما نسحقوكش. انت مولاي المير هذا سارق. حرايمي سارق حرايمي. حرايمي عشان خروف. ما نسحقوهوش، نحيو علينا، نحيو اللي يصور اخويا، اللي يصور. انا من حق العمال، احنا كورونا ما درناهاش، واش وردنا قريصه اف عندنا الواجب، انا كيف تكذب علينا نحيو المير هذا، المير ما يسحقوش. روح روح منا، روح منا. اتحرك. انا نقولوا هذا المير هذا راه مش مير، هذا لازم يخرج منها. قدام سنة وقاعد يكذبوا علينا، هذا متعامين كورونا، صفر تاع الدراري لي صوت تاع السيسي يمسخروا بينا، هم يجيبوا 80 مليون 50 مليون وانا يتمسخروا بينا، ولا هذا كله اسمع ما حد ال président ولا حق ال président ياكلوها ما ضمناش، هذا الوالي معاه ولا بدير حملنا حتى قضية تاعنا، هذا هو.